السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في درس جديد من دروس الصف الثاني. النهاردة احنا في يونت 8 الدرس الخامس والسادس. هنتكلم عن أصوات حرف ال O وال I وال O وال Y وإزاي بنتنطقوا وإزاي نقدر نفرق لما نسمع كلمة هي فيها OI ولا OY. كمان هنتكلم عن الأشياء بتتصنع من إيه، هل هي بتتصنع من البلاستيك أو المعدن أو الحاجات دي. فده كله هنقوله النهاردة في الدرس بتاع النهاردة. هنبدأ النهاردة بصوت حرف ال O وال I وال O وال Y وهم لهم نفس النطق بالإنجليش، بيتنطقوا أي أي. هنقرأ كلمات مع بعض ونشوف الكلمات الأصوات دي بتنطق فيها إزاي. أول كلمة عندي النهاردة هي كلمة كوين. كوين عملة معدنية، ركز على صوت ال O وال I. كوين. عندي أويل. أويل. عندي تربة أو الأرض اللي بيتزرع فيها النبات اسمها soil. soil. عندي يشاور على حاجة اسمها point. point. يبقى ال O وال I coin oil soil point. طيب نشوف مع بعض بقى أصوات ال O وال Y. نبص كده مع بعض. ولد boy. boy هو نفس النطق، ال O وال I زي ال O وال Y. toy أو toys اللي هي لعب أطفال. toy لو جبت المفرد منها بقت toy. toy يعني لعبة. طيب دلوقتي أنا عايز أفرق لو أنا سمعت كلمة هي فيها OI ولا OY. بص بمنتهى البساطة، مش هتسمع الكلام ده في حتة تانية. ال O وال I في معظم الكلمات بتيجي في نص الكلمة، لكن ال O وال Y بتبقى في آخر الكلمة. بسيطة اهي. يبقى لو سمعتها في النص يبقى دي OI. point oil coin. لكن لو جت في الايه في الآخر، الصوت جه في الآخر زي بوي توي روي، ده كله OY. في حاجة كمان، ال O وال Y ممكن تيجي في نص الكلمة بس بيكون بعدها حرف تالت متحرك، زي كلمة loyal مثلا. loyal هي مش علينا الكلمة بس عشان نعرف الايه الصوت بتاعها، يبقى هو O و Y لأن بعده ايه. نقولهم بقى كمان مرة تاني. coin عملة معدنية. coin. repeat after me. قول معايا. coin. زيت. oil. oil. خد بالك كمان من صوت حرف ال L. soil تربة. soil اللي هو الطين اللي بيتزرع فيه الايه النبات. point. point يشاور. عندي ولد، هنا بقى OY. boy. boy لعب أطفال. toys. toys طبعا الاس اللي في الآخر هي الاس بتاعت البلورال أو الاس بتاعت الجمع. طيب ننتقل لنقطة تانية وهنتكلم فيها عن الأشياء بتتصنع من إيه. عندي أول حاجة ممكن الأشياء بتتصنع منها كلمة معدن اللي هي metal. metal. عندي ورق اللي هو paper. paper. الزجاج glass. glass. وكلمة glass هي ممكن تبقى زجاج أو تبقى كلمة كوباية إزاز، يعني الكوباية الإزاز نفسها بنقول عليها glass برضو. عندي كمان plastic. plastic. طيب عندي بعد كده في كلمة براية sharpener. sharpener. طب البراية دي مصنوعة من إيه؟ مصنوعة من plastic and metal. plastic and metal. طيب كلمة made of هنستخدمها كتير دلوقتي. كلمة made of يعني مصنوع من، فهنقول بعض الأشياء ونقول هي مصنوعة من إيه. عندي أول حاجة الكوين، العملة المعدنية. مصنوعة من إيه الكوين؟ نقولها كده مع بعض. A coin is made of metal. A coin is made of metal. A coin is made of metal. طيب العملة الورقية طبعا مصنوعة من الورق، فبقول هنا a bell is made of paper. A bell is made of paper. طيب اللعبة دي مصنوعة من ايه؟ The toy is made of plastic. The toy is made of plastic. طب الكتاب مصنوع من ايه؟ مصنوع من الورق. The book is made of paper. The book is made of paper. يبقى انا اي حاجة عايز اقول هي مصنوعة من ايه بقول اسمها وبقول is made of. is made of واقول هي مصنوعة من ايه، من metal ولا glass ولا paper ولا هي مصنوعة من ايه بالظبط. نقولهم مرة تانية مع بعض.
The coin is made of metal. A bill is made of paper. The toy is made of plastic. The book is made of paper. طيب ناخد تدريبات بقى مع بعض دلوقتي ونشوف هتحلوها معانا ازاي. هديكم فرصة الأول إنكم انتوا تقولوا وبعدين أنا هقول الحل الصح. نقرا مع بعض أول جملة كده. أول جملة هنا جايب لي صورة الكوين العملة المعدنية وبيقول لي it's made of طبعا كلمة it هنا عايدة على العملة المعدنية، بدل ما أقول the coin ممكن أقول it's، فبقول it's made of. ها مين شاطر هيقول معانا؟ صح كده، برافو. it's made of metal. it's made of metal. طيب الصندوق البلاستيك ده مصنوع من ايه؟ انا قلتها خلاص. it's made of plastic. it's made of plastic. طيب الحالة اللي قدامي دي مصنوعة من ايه؟ it's made of. ها هو حد يقول لي بلاستيك، لو اتحط على النار هتسيح، يبقى it's made of metal. it's made of metal. طيب الكوباية زي اسمها it's made of glass. it's made of glass. بكده يبقى درس النهارده خلص. لو بتشوفني من على اليوتيوب يا ريت تعمل اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، ولو بتشوفني من على الفيسبوك اعمل كومنتس او شير عشان تقدر تتابع كل الفيديوهات الجديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.